بوروسيا دورتموند، باريس سان جيرمان، وين شفنا كيفاش الدور الاوروبي، شفنا كيفاش الدور الثاني اوروبا تشامبيونز ليغ، وين شفنا كانت المباراة قوية، وين الشوط الاول وين كان قوي جدا، وين بين بوروسيا دورتموند، وشفنا كيفاش باريس سان جيرمان اللي لعب بطريقه نقولوا باللي كل مدرب ولعب بالطريقه تاعو. شفنا بوروسيا دورتموند اللي لعب ب4-3، شفنا كيفاش باريس سان جيرمان اللي لعب بطريقه الخطه الحديثه اللي لعب ب4-3-3. شفنا كيفاش توماس المدرب تاع باريس سان جيرمان، شفنا فافارا اللي دخل بخطه تاع بروسيا دورتموند، بخطه بالتشكيله. شفنا بوراكي، شفنا دان، شفنا كيفاش ماتيس، لوكاش، شفنا كيفاش لوكاش، شفنا فيستاس، شفنا رافايل، شفنا اشرف حكيمي اللي راه يقدم في مباراه كبيره. اشرف حكيمي لا يقدم في مباراه. شفنا هازار، شفنا يعني هولاند، شفنا كيفاش جوندان يعني من جانب بوروسيا دورتموند، وين راه يقدم في مباراة وراه مسيطر في المباراة، نقولوا باللي سيطرة. شفنا كيفاش باريس سان جيرمان، شفنا كيفاش سيلفا في الدفاع، شفنا كيفاش إدريس غايا، شفنا مانير، شفنا فيراتي، شفنا كيفاش ليفان، شفنا كي بريسنيال، شفنا كيفاش نيمار، دي ماريا، كيليني، يعني في الهجوم. وين راهي مباراة اللي الدور الواقع تاعها مباراة كبيرة جدا، مباراة اللي كل مدرب يريد الفوز بهذه المباراة، خاصة بوروسيا دورتموند اللي راه رامي بكل ثقله في هذه المباراة. شفنا كيفاش نقولوا باللي رغم ذلك وين تشوف كيفاش السيطرة من جانب باريس سان جيرمان، وين كانت 27% نسبة التمرير، 257 تمريرة بالنسبة لباريس سان جيرمان، 53% نسبة استحواذ باريس سان جيرمان، 47% بالنسبة لبروسيا دورتموند، 8 نقولوا باللي 229 تمريرة بالنسبة لبروسيا دورتموند، 88% دقة التمرير، 89% دقة التمرير لباريس سان جيرمان. يعني نقولوا باللي باريس سان جيرمان اللي راه يلعب، رغم ان باريس سان جيرمان نقولوا باللي شفنا كيفاش دورتموند 33% معدل تعديل وكيما في المباراه، شفنا كيفاش 37%. يعني نقولوا باللي بوروسيا دورتموند الارقام ما نقولوش باللي بوروسيا دورتموند ما راش يلعب. لا، بوروسيا دورتموند وين ضيع هدفين في الشوط الاول من جانب هولاند اللي ضيع هدف، شفنا جوندان اللي ضيع هدف كذلك، شفنا كيفاش رافايل اللي ضيع كذلك هدف، اشرف حكيمي اللعب تاعو اللي راه مشكل خطوره كبيره على الدفاع تاع باريس سان جيرمان. الصعود تاعو يعني صعود يلعب بطريقه ذكيه جدا. وشفنا كيفاش كليني مبابي نقولوا باللي السرعه تاعو، دي ماريا، نيمار. يعني اليوم باريس سان جيرمان راه يلعب التشكيله تاعو، شنا نافاس، يعني كانت سيلفا في الدفاع. يعني كانت نقولوا باللي مباراه صعبه على زوج الانديه. تبقى الشوط الاول تاع مدربين، الشوط الاول تاع لاعبين، الشوط الثاني تاع مدربين، وراهي المباراه راهم لاعبين 37 دقيقه. يعني نقولوا باللي الشوط الاول شيق، وكل فريق يريد مخادعه المنافس. شفنا كيفاش دورتموند اللي راه يلعب على الأجنحة والتوغل من الأجنحة. شفنا كيفاش مارغلي أن نقولوا بلي كليني وين راه عنده، شفنا كيفاش كليني وين مبابي، نقولوا كليني مبابي اللي راه عنده مراقبة. شفنا نيمار كيفاش يحوس يرجع للوراء ويبني اللعب من وسط الميدان، رغم ان شفنا كيفاش الرقابه اللاصقه عليهم. وشفنا كيفاش بوروسيا دورتموند وين راه ما راش عاطي، نقولوا النادي الالماني هذا ما راش عاطي فرص كثيره اللاعبين المهاجمين تاع باريس سان جيرمان، مش عاطيهم مساحات، مش سمح لهم بالمساحات، المراقبه اللاصقه. شفنا دي ماريا كيفاش شفنا
شفنا كيفاش نيمار كيفاش الرجوع للوراء واللعب على السرعه تاع مبابي، كيفاش يلعب على السرعه يروح على الجهه تاع الجهه الجوش الجهه الدروات وين راه يتحرك في الهجوم، راه يتهرب من الرقابه، لكن بدون جدوى امام دفاع. شفنا ماتيس، شفنا كيفاش لوكاس، شفنا دان يعني شفنا بوراكي الحارس تاع بروسيا دورتموند الذي انقذ المرمى تاعو على الاقل من هدفين محققين. شفنا كيفاش انقذ المرمى تاعو من هدفين محققين امام خاصه وين التحركات تاع نيمار، التحركات تاع دي ماريا. يعني تشوفوا كيفاش مكاش اهداف الشوط الاول 0-0. ما نقولوش باللي مباراه راهي سهله، مباراه راهي كبيره. الوقائع تاعها اللي راهم يدوروا في وسط الميدان، شفنا كيفاش كل فريق يريد كسب خط وسط ميدان وهو الفوز الاول. من يفوز بخط وسط الميدان بهذا اللاعبين كبار، لاعبين كي تشوف نتايا، تشوف كليني، تشوف نيمار، تشوف دي ماريا، تشوف اندريسون، تشوف فيراتي، تشوف يعني ما هي سهله باش تفوز كما نقولوا حنايا بخط وسط ميدان. على ذلك تبقى مباراه صعبه، مباراه اللي نقولوا باللي من الصعب التكهن من يفوز بهذه المباراه. شوف كيفاش بروسيا دورتموند راهي كما نقولوا حنا هجمه بهجمه. بروسيا دورتموند مضيع اهداف، باريس سان جيرمان مضيع اهداف. كل فريق ودخل بخطه، خاصه وين بروسيا دورتموند راه يلعب ب 3-4-3. شفنا كيفاش باريس سان جيرمان اللي راه يلعب وين عاود الخطه وراه يلعب ب 3-4-2-1. شوف كيفاش راه يلعب، شوف كيفاش 20 مينيت الاولى اللي لعبها ب4-3-3. شفنا بعد 20 دقيقة وين قلب المباراة وقعد يلعب ب 3-4-2-1. يعني الرجوع الوراء دي ماريا، شفنا نيمار، شفنا كيفاش رجعوا ويبنوا اللعب من خط وسط الميدان، يبنوا الهجمات من خط وسط الميدان. يعني بعد ما شافوا وين كان يلعب ب4-3-3 شاف المراقبه، شاف المساحات. ما كاش المدرب سموه تاع توماس تاع باريس سان جيرمان، شاف 20 مينيت، شاف باللي اللعب مبلع في لا ديفونس تاع بروسيا دورتموند، وين مبلعين اللعب، وين شاف وين رجع للخطه وقعد يلعب خطه 3-4-2-1. يعني على السرعه تاع مبابي. شفنا كيفاش دي ماريا، نيمار، والتمريرات كما يقول لك التمريرات المدققه لهذا اللاعب، والتوغل تاعو على الاجنحه، كيفاش ولا يخرج ويلعب على الاجنحه، ولا يلعب على الاجنحه بزاف. هذيك نقولوا والدخول على الجهه اليمنى كذلك، وين ولا يلعب على الجهه اليمنى، الجهه تاع دان اللي نقولوا باللي وين نقولوا رافائيل، وين قاعد يلعب مع دان الوراء من اجل الحفاظ، من اجل غلق اللعب امام كليني، خاصه كليني تسمح له انت تعطيه الفرصه وتعطيه المساحه والسرعه رايح يسجل عليك. على هذيك نقولوا بلي اليوم بروسيا دورتموند راه واقف امام نجوم باريس سان جيرمان بقوه. وين شفنا كيفاش المباراه اللي ما غاديش تكون سهله في الشوط الثاني، سوف نرى الشوط الثاني اللي غادي يكون قوي جدا، لان كل مدرب وعنده فكره. كل مدرب وين غادي نشوفوا الشوط الاول تاع لاعبين، الشوط الثاني غادي نشوفوا تاع مدربين، وين غادي تكون مباراه مغاير. ديجا 20 مينيت الاولى وين المدرب توماس المدرب تاع باريس سان جيرمان وين غير الخطه، دخل بخطه 4-3-3. بعد 20 دقيقة شفنا كيفاش مبابي قاعد يلعب وحده، يلعب المساندة من عند دي ماريا، من عند خاصة وين السرعة تاع دي ماريا، السرعة الكبيرة تاع دي ماريا في التمريرات، في اللعب تاعو، السرعة تاعه في يبني الهجمات. شفنا كيفاش نيمار كذلك، شو كاين ثلاثي خطير، دي ماريا، نيمار، مبابي. يعني ماهيش سهلة امام الدفاع وخط وسط ميدان تاع بروسيا دورتموند اللي راهم يلعبوا طريقة بدون اخطاء. لو
يكون خطأ صغير يكلف بروسيا دورتموند بهدف قاتل. على هذه كنقولوا باللي اليوم بروسيا دورتموند راه متحكم في الدفاع وخط وسط الميدان. شفنا كيفاش وين نقولوا باللي خاصة الإحصائيات النهائية تاع الشوط الأول اللي كانت نقولوا باللي 342 تمريرة بالنسبة لباريس سان جيرمان، 59% نسبة استحواذ الباريس سان جيرمان، 43% بالنسبة استحواذ البروسيا دورتموند، 87% 258 تمريرة بالنسبة لبروسيا دورتموند. هذه هي الشوط الأول. بعد الشوط الثاني نشوفوا المباراة. صحيح.